Öğle namazı Öğle namazının farzını kılıp selamdan sonra Allahümme entes selamu ve minkes selam tebarekte ya del celali vel ikram denir. Sonra elleri yukarı kaldırıp şu salavat-ı şerife okunur. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammedin salaten tüncina biha min cemi'il ehvali vel afat ve tegzilena biha cemi'il hacat ve ve tzahiruna biha min jami'is Bundan sonra son sünnet kılınır. Tesbih çekilmeye başlanır. Önce şu dua okunur سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بعصر آية الكرسي أكنر بسم الله الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الارض من ذا الذي يشفع عنده الا باذنه يعلم ما بين ايديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يئوده حفظهما وهو العلي العظيم دعا sonra سبحان الله Elhamdülillah 33 defa, Allahu Ekber 33 defa ve devamında La <laughs> ilahe illallahü vahdehu la şerike leh, lehul mulku ve lehul hamdu yuhyi ve yumit, ve huve hayyun la yemutu yedihil khayr, ve huve ala kulli şeyin kadirun ve ileyhil masir. Arkasından eller kaldırılır, istendiği gibi dua edilir. Duadan sonra bir defa, faalem ennehu denildikten sonra, 33 kere de La ilahe illallah denilir. Bundan sonra Muhammedur Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem denilir. Daha sonra şu ayeti kerime ve salavatlar okunur. Bismillahirrahmanirrahim. İnne Allah ve melâiketehu <Sessizlik> yusallûn alen nebî. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslimâ lebbeyk. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد كل داء ودواء وبارك وسلم عليه وعليهم كثيرا. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد كل داء ودواء وبارك وسلم عليه وعليهم كثيرا. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد. بعدد كل داء ودواء وبارك وسلم عليه وعليهم كثيرا كثيرا. صل وسلم يا رب على حبيبك محمد وعلى جميع الانبياء والمرسلين وعلى ال كل وصحب كل اجمعين امين والحمد لله رب العالمين. الف الف صلاه والف الف سلام عليك يا رسول الله. ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا حبيب الله، ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا أمين وحي الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه بعدد أوراق الأشجار وأمواج البحار وقطرات الأمطار. ve afirlana ve rahhamna ve oltuf bina ve bi ustadina seyidun nur <laughs> radiiallahu an ve validaina ve bi talabet resailin nuris sadikin ya ilahana bi kulli salatin minha eshidu an la ilaha illa allah ve eshidu an muhammeda rasulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem bu salavatların arkasından isme azam duası okunur بسم الله الرحمن الرحيم. يا جميل يا الله يا قريب يا الله يا مجيب يا الله يا حبيب يا الله يا رؤوف يا الله يا عطوف يا الله يا معروف يا الله يا لطيف يا الله يا عظيم يا الله يا حنان يا الله يا منان يا الله يا ديان يا الله يا سبحان يا الله يا أمان يا الله يا برهان يا الله يا سلطان يا الله يا مستعان يا الله يا محسن يا الله يا متعال يا الله يا رحمن يا الله يا رحيم يا الله يا كريم يا الله يا مجيد يا الله يا فرد يا الله يا وتر يا الله يا أحد يا الله يا صمد يا الله يا محمود يا الله يا صادق الوعد يا الله يا علي يا الله يا غني يا الله يا شافي يا الله يا كافي يا الله يا معافي يا الله يا باقي يا الله يا هادي يا الله Ya Kadir ya Allah ya Satir ya Allah ya Kahhar ya Allah ya Jabbar ya Allah ya Gaffar ya Allah ya Fattah ya Allah Bu esnada eller kaldırılır, avuçlar yukarı açılır. Ya Rabbi semavati vel ard ya daljal ve'l ikram Eseluke bi hakkı hadi'l esma'in kulliha en tusalli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali Muhammed وارحم محمدا كما صليت وسلمت وباركت ورحمت وترحمت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين. ربنا انك حميد مجيد برحمتك يا ارحم الراحمين، والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون فعلم ما لم تعلموا فاجعل من دون ذلك فتحا قريبا هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستولض فاستوى على سوقه فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين امنوا وعملوا الصالحات منهم مغفره وعملوا الصالحات منهم مغفره واجرا عظيما صدق الله العظيم